مباراة مركز شباب المعنى ومركز شباب مدينة قنا من دوري ميني فوتبول الدوري الحديث بمنطقة قنا، اللي هيصعد منه الفريق الأول الممتاز ألف، والثاني والثالث دوري درجة ثانية، والرابع والخامس إلى دوري درجة ثالثة، وبالترتيب إلى آخر الفرق الموجودة معنا في الدورة. كان هذا اللقاء مع رئيس مجلس إدارة مركز شباب المعنى وعضو مجلس الإدارة وأمين الصندوق بمركز شباب المعنى. نكون معاهم ويعرف نفسهم بينا، يعرف نفسهم معنا بشاشة الهرم الرياضي. أهلا وسهلا بك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. منتصر صلاح، رئيس مجلس إدارة مركز شباب المعنى. شرفتونا. محمود منصور، أمين صندوق مركز شباب المعنى. أهلا وسهلا بكم معنا في قناة صوت العرب، برنامج الهرم الرياضي. تشرفنا بتواجدنا معكم النهارده وتاخد الاحداث الخاصه بدوري ميني فوتبول. عايزين نعرف منك ايه الفكره جات لكم ازاي، او امتى عرفنا ان في ميني فوتبول هيتلعب في منطقه قنا بيأهل لدوري ممتاز وممتاز به. عايزين نعرف الموضوع عرفتوه امتى والفكره جات ازاي يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. والله احنا عرفنا عن طريق الدكتور هاني، اتصل بيا وادانا خلفيه ان في دوري ميني فوتبول هيتلعب على ارض محافظه قنا، وان الفرقه الاولى او الفرقه اللي هتصعد هتلعب دوري ممتاز، وبقيه الفرق اللي هيلعب اولى واللي هيلعب ثاني واللي هيلعب ثالثه. فرحبنا بالفكره انها بتلم الشباب يعني من المرحله السنيه 18 سنه ل 40 سنه، ودي فرصه برضه ان في برضه بنجيب الناس اللي هي يعني اعتزلت الكوره في الفرق الرسميه انها تلعب وتشارك، وكانت فرصه طيبه. سجلنا 12 واحد ولعبنا اول ماتش النهارده، وربنا يوفق الاحسن ان شاء الله في نهايه المسابقه. جدول المجموعه، اللقاء القادم مع مين يا كابتن؟ اللقاء القادم مثالي مع السيد عبد الرحيم هنا في المعرض. الفريق اللي هو كان النهارده معكم؟ الفريق لا، ده مدينه العمال، ده مدينه قنا الاستاد. ده الماتش الجاي مع ساحه السيد مثالي. كم مباراه في المجموعه ككل؟ 6 مباريات. بيشارك 7 فرق؟ 7 فرق بيشاركوا، وهيتلعب من دور النظام من دور واحد. الاول هيصعد دوري ممتاز على طول. من اهم المزايا اللي انتم شايفينها من المشاركه في الدوره يعني؟ والله احنا لسه مجلس اداره جديد وماسكين المركز، وبنحاول نشارك في كل الاتحادات وكل المناطق، وبنعيد نشاط مركز شباب المعنى في كل الانشطه. فلما اتعرضت علينا فكره الاشتراك في لعبه الميني فوتبول رحبنا بيها، وقلنا يعني نشارك بمجموعه. عندنا مجموعه حلوه واسامي كويسه كانت بتلعب في انديه وكانت تلعب باسم مركز شباب المعنى، ومنهم مجموعه برضه بتشارك تبع دوري مراكز الشباب، والحمد لله ان شاء الله هيصعدوا يعني دوري مراكز الشباب. فمنهم هم المجموعه الاساسيه دول اللي بيلعبوا، وقدموا مباراه طيبه النهارده، بس الحظ بقى كانش معاهم. ونقول الخير ان شاء الله جاي في الماتشات الجايه ان شاء الله. الطموح من المشاركه في الدوره، هل هدفكم الاساسي الوصول للممتاز الف، ام في طموحات اخرى انتم حاطين في الاعتبار يعني؟ ان شاء الله حاطين في حسابنا ان شاء الله فرقتنا هي اللي تكون في الممتاز مركز شباب المعنى، لانهم شباب كويس وحريفه، وربنا يوفقهم ان شاء الله في الماتشات الجايه. لسه باقي 6 ماتشات او 5 ماتشات، وربنا يوفقهم في الماتشات الجايه ان شاء الله. توفيق ان شاء الله في القادم. امين الصندوق بقى، بحكم امين الصندوق فيبقى معانا الكلام عن الماديات، الكلام عن الدعم اللي محتاجينه، الامكانيات اللي موجوده سامحه بالمشاركات، ام محتاجين دعم من المسؤولين عن الرياضه في محافظه قنا عموما يعني؟ هو اكيد طبعا لما اتعرض علينا الفكره في الاتحاد ميني فوتبول، رغم الظروف الماديه اللي عندنا احنا في المركز، بس اصرينا ان احنا نشترك ونشارك مع الفرق اللي في المحافظه يعني، رغم ان احنا ظروفنا الماديه كمركز شباب على كديها يعني، فنحن فعلا محتاجين دعم يعني، ومحتاجين فلوس لمركز الشباب. احنا عايزك تقول محتاج الدعم، وتكلم وقول عايز دعم من مين ومن فين وامتى. ايه الدعم محتاجه في ايه؟ في البنيه التحتيه بتاعت المكان، شايف في انشاءات في المركز، فاكيد في محتاجين لدعم للبنيه التحتيه، محتاجين لدعم الملعب برضه محتاج توضيب، مجلس الاداره المبنى نفسه محتاج انشاءات، الحمامات انا عايزك تقول اللي انت محتاج تتكلم فيه يعني. طيب نحن بدايه يمكن انت لو الكاميرا جابت ورا، نحن لسه السور ده عاملينه مده اسبوع، عاملينه بالمجهود الذاتيه بالنسبه للبلد يعني، فنحن بنتمنى ان الشباب الرياضه تساعدنا، لان معانا ناحيتين جنبين تاني اللي هو الجنب الوراق ده والجنب الخلفي عايزين نكملهم، فنحن نتمنى من الشباب الرياضه ان تساعدنا ونكمل السور ده، لان نحن الناحيه دي لما اتبنت طبعا بالمجهود الذاتيه عن طريق ناس البلد يعني. وعندنا برضه في فرق كثيره مشاركه 2004 و2006
ومركز دوري مراكز الشباب، وصعدنا نحن الحمد لله يعني فيه. فالفرق دي كلها محتاجه دعم يعني من الشباب والرياضه، لان الميزانيه بتاعت المركز يعني ما تسمحش بالمصاريف دي كلها. ايه الميزانيه المتاحه حاليا في مركز الشباب؟ يعني حاجات بسيطه اللي موجوده في الميزانيه. عايزين نوصل له الحاجات البسيطه دي عشان ياخدوا بالهم معانا في اللي جاي يعني. عايز تتكلم وقول لك الكاميرا اتفضل. احنا دعم الدوله لينا 10000 جنيه في السنه بس. احنا اللي بنصرف في الشهر يتعدى 15000 جنيه. فاحنا كل اللي شغالينه ده مجهود ذاتي. لو حسبنا الدوريات والمنافسات اللي بنشترك فيها هنلاقيها اكتر من ميزانيتنا باضعاف المرات. فاحنا يعني محتاجين دعم كتير من الدوله وكده عشان نعمل حاجه برضو يعني نحاول نساعد الدوله في لم الشباب وفي بدل الشوارع وكده. يبقى في عندنا لعيبه وعندنا مواهب احنا في منطقه المعنى يعني الحمد لله. المعنى ولاده دايما على مدار تاريخها لعيبه الانديه وودت لعيبه المنتخب مصر. كان عندنا كابتن عبد الناصر عباس بيلعب في المنتخب الاولمبي، ده من المعنى اساسا، لعب في شبان جنة ولعب في النادي المصري. وعندنا نماذج جنبي كثيره. محمود شحات لعب في الالومنيوم ولعب دوري ممتاز. هذا مع النووي اللي حاليا مع النووي بيلعب في الالومنيوم وبيلعب، والسنه اللي فاتت كان على وشك الصعود الالومنيوم، ربنا يكرمه السنه دي ان شاء الله. ويعني عندنا المعنى دايما ولاده، بس تنقصنا الامكانيات الماديه هي اللي تساعدك تخليك تعمل كل حاجه. لما يكون عندك ثروه بشريه فمحتاج الثروه البشريه دي انك تنميها بالامكانيات الماديه. فاحنا بنحاول نشتغل على قد الامكانيات الموجوده عندنا باقصى ما يمكن. احنا بنبني السور بالتعاون مع الاستاذ مصطفى بكري، طبعا الراجل جابنا 50 طن اسمنت. سياده المحافظ والسيد نائب رئيس المدينه متعاونين معانا، بيجيبوا لنا الطوب الابيض اللي بنبني السور، والناس ما بيتقصروش معانا. بس طبعا احنا بنعذر طبعا امكانيات الدوله هي اللي بتسمح لنا بس اللي هي بالدعم المادي عشان نخاطب وزاره الشباب والرياضه للدعم بقى في الفتره القادمه يعني. يا ريت دعم. احنا لو عندنا دعم وعندنا فلوس المعنى دي نخليها في مسافه السنه نخليها نادي مش مركز شباب. واحنا اللي استلمنا مركز شباب من لينا اكثر من سنه ونص، وبنحاول نبذل مجهودنا اعضاء مجلس اداره وابناء البلد ان نحول مركز شباب من مكان كمركز شباب انه يتعامل كنادي. عندنا قطاع ناشئين ما شاء الله عليه بننافس، والسنه اللي فاتت 2004 طالعه اول محافظه، 2006 السنه دي ان شاء الله متصدره لمسابقه الناشئين. وعندنا نشاط كاراتيه، وعندنا كونغ فو، عندنا فرقه مسرح بتمثل مصر في مختلف المجالات خارجي وداخلي، بتطلع بره دول بتمثل جمهوريه مصر العربيه. والحمد لله يعني عندنا كوادر كويسه، بس كل مشكلتنا احنا في الدعم المادي. نتمنى نظره لمراكز الشباب اللي هي دعمها في السنه 10000 جنيه، احنا ما يكفيناش ولا 200000 جنيه دعم في السنه عشان اطلع كوادر واطلع لعيبه واطلع ناس. انا محتاج دعم في الحدود ده، ما يكفينيش هي 400,000 جنيه في السنه على الاقل ان هي تغطي امكانياتي وتغطي مصاريفي. زي ما احنا شايفين. اتفضل. بالنسبه لدور المراكز، المجموعه بتاعتنا الفرق كلها بتلعب على ارضيه الملعب ده، يعني المجموعه بتاعتنا بتاعت مركز شباب المعنى بتلعب كلها على الملعب ده. فمن ضمن الحاجات برضو اللي هي بتخلينا في التكلفه وفي الملعب والكور والشبك والحاجات دي يعني الاعداد يعني بتاع دور المراكز. والحمد لله صعدنا نحن اول مره نصعد دور المراكز مركز شباب المعنى يعني السنه دي ان شاء الله الحمد لله. انت شايف البراعم ورا منك طبعا الانشطه، طبعا البراعم اللي بتلعب يا ريت الكاميرا تجيب يعني الكاميرا هتجيب اكيد. احنا هناخد صور للبراعم وفي صور مدرسه الكوره ده. انا هناخد صور اكيد وفيديوهات هنعرضها ان شاء الله اثناء اللقاء معكم على شاشه قناه صوت العرب برنامج الهرم الرياضي. والله ربنا يخليك، شرف لينا. صوت العرب وبرنامج الهرم الرياضي ده حاجه تشرفنا وتشرف مركز الشباب معنا وتشرف اهل المعنى جميعا يعني. احنا من خلال تواجدنا معكم في مركز شباب معنا، مركز شباب محترم بيطلع كوادر في كرة القدم وفي أنشطة مختلفة زي ما ذكر عديد الأسامي من لاعبي كرة القدم. كابتن محمد عبد الناصر، كابتن حماده المعناوي حاليا في نادي الألمونيوم، كابتن محمود الشحات، عديد اللعيبة اللي مشاركة مع الأندية في الممتاز والممتاز به، وكمان اللي شاركت مع منتخبنا المصري. فبنوجه رسالة للسادة المسؤولين من خلال برنامجنا وبرنامجكم الهرم الرياضي بنظرة إلى مركز الشباب، لأن مراكز الشباب هي اللي بتجمع الكوادر واللاعبين صغار السن اللي بتتبناهم ليكونوا قوام للأندية ومنها إلى
منتخباتنا الوطنية إن شاء الله. بنشكركم تواجدكم معنا، ونتمنى إن شاء الله لكم النجاحات والانتصارات في القادم إن شاء الله من خلال الميني فوتبول ودوري مراكز الشباب وغيرها من الأنشطة داخل المركز إن شاء الله. سعدنا بكم النهارده والله، وشرف لينا وجودكم على أرض مركز الشباب اللي معنا. كأول قناة تيجي تعمل لقاء معانا، عملت قناة جنوب الصعيد قبل كده وانتم برضه جيتوا، دي حاجة تشرفنا وتسعدنا إن صوتنا يوصل كمراكز شباب للمسؤولين في الشباب والرياضة. بالتوفيق لكم في القادم إن شاء الله. يا كابتن، وشرف لنا وجود قناه صوت العرب في مركز الشباب اللي معنا، والاستاذ خلف، وشكرا يا استاذ خلف. كل التوفيق لكم إن شاء الله، وبإذن الله نكون نغطي معكم الأحداث القادمة في برنامجنا الهرم الرياضي، دوري الميني فوتبول وعديد الأنشطة ودوريات مراكز الشباب بإذن الله في القادم.